سلام سلام، ان شاء الله يا ربي تكونوا بخير وتكونوا في صحة جيدة. اليوم كما راكم تشوفوا البنات، اليوم حبيت ندير لكم واحد الطبق ولا اروع. صدقوني هذا الطبق يعني vraiment ما راهوش داير ونصهم بزاف الاخوات اللي ما يعرفوش هذا الطبق. اليوم البنات حبيت ندير لكم الرشته. قبل ما نبداو البنات ونقولوا بسم الله وندخلوا ونديروا الطابليه وندخلوا الكوزينة ديالنا، المقادير راهم قدام عينيكم كيما شفتوهم. bien sûr اللحم، طماطم، بصل. نجيبوا l'hachoir ديالنا bien sûr ونبداو نقطعوا البصل ديالنا في l'hachoir ولا في واش عندكم. المهم البنات نقطعوا البصل تكون رقيقه. كما قلت لكم البنات قبل ما نبداو ما تنسوش البنات نقول المشتركين نتاوعي الجدد نقول لكم شكرا على كل شيء. كل وحده راهي تشارك معايا نقول لك شكرا لك، شكرا شكرا شكرا. مشتركات القدم تاعي نقول لكم ايضا شكرا لكم. مانيش كما يقول لك دائما راكم في القلب وفي البال. وايضا حبيباتي ما تنسونيش باش بارطاجيو هذا le vidéo le maximum باش هكذا البنات. على بالي انا ما رانيش بزاف نحط لكم بزاف اللي مانيش ناشطة بزاف في اليوتيوب على خاطرش الله غالب، يعني كما يقول لك عندي ايضا كما يقول لك مشاغل منا، ولكن يا البنات ان شاء الله راح نرجع لكم ونرجع لكم ان شاء الله باطباق شابين، اطباق بقوة، ونحن نرجع لكم بحضور رائع ان شاء الله. ولهذا كما يقول لك هذا فضلا وليس امرا، بارطاجيوه مع الاحباب تاعكم، بارطاجيو les vidéos مع الاصدقاء. وعلى بالي الله يبارك راكم تدخلوا لي les abonnés ما شاء الله، نقول لكم كما قلت لكم مرحبا بكم وما كنتش راح تندموا. جميع من les abonnés ماهيش راح تندم. وايضا في نفس الوقت البنات ديروا لي هذيك ال j'aime يا البنات باش هكذا الفيديو تاعي يوصل اكبر عدد من الاخوات، هكذا باش كامل الناس تستفاد منه. هكذا نقول لكم شكرا لكم جميع من les abonnés معايا، شكرا لك. كيما شفتوني البنات دوكا نعاودو نرجعوا للطبق ديالنا. كيما شفتوني البنات نجيبو الطنجره ديالنا bien sûr البنات. كيما شفتوني حطيت حوالي حبه تاع بصل، قطعتها في l'hachoir وقطعتها مليح في l'hachoir، وحطيت البنات هنا كان عندي كتف تاع اللحم. هنا البنات كان عندي كتف تاع اللحم. البنات اليوم حبيت ندير لكم واحد المفاجاة هايلة وهايله بزاف بزاف، وما تبداوش تقولوا لي البنات الرشته ما يطيبوهاش باللحم ومنا ومنا. انا جزائرية وعندنا اطباق عاصميه باينين، كيما نقولوا حنا الرشته تاعنا نطيبوها باينة بالاسمو بالدجاج واللفت وباينه والفلفل الكحل واسمو باينين، ولكن هاد الرشته البنات تختلف على الرشته تاع العاصمة. يعني بزاف هادو ناس السطيف، ناس بزاف، ناس بزاف الناس اللي يحبوا يطيبوها بهذه الطريقة. صدقوني انا حتى الوالد تاعي يحب ياكلها بهذه الطريقة. كيما شفتوني البنات يعني المقادير راهم كانوا قدام عينيكم. شفتوني بعد ما تقلات لي البصل وتقلى لي هذيك اللحم، زدت درت لها حبه طماطم، نحيت لها الزريعه تاعها وسكرفجتها ورميتها معاها، درنا الملح، درنا الزيت، درنا السمن، اكيد كلشي راه قدام عينيكم. قلينا كلش، درنا شوية فلفل اسود وقليناهم البنات مليح مليح حتى تقلات لنا. دائما نقصوا النار تاعنا البنات ونخلو اللحم تاعنا طيب مليح في هذيك البصل وهذوك التوابل ياخذوا مليح البنه تاع اللحم وتاع الوسمو، ولكن دائما نكونوا مدارين النار قليله، نقصوا النار تاعنا، وقد كل ما تنشف لنا نزيدوا لها غير بشوية بالماء السخون اكيد. من بعد ما تقلى البريمه تاعنا و bien sûr وتاخذ هذيك التقليه وتاخذ هذيك البنه تاعها، نكونوا مرقناها، نمرقوها البنات كل وحده والمقادير، كل وحده والافراد العائلة تاعها. دائما نقول لكم خياتي العزاز، كما يقول لك انا نوريكم وانتوما ديروا على حساب الافراد العائلة تاعكم. ولكن هنا البنات هذه الكمية راهي تاع حوالي تاع 7 8 عباد هكيك تاع عائلة، يعني تقدروا ديروا كمية كيما هذه تاع 8 حتى 10 عباد يعني توكلكم. كيما شفتوني البنات حطيت ال courgettes تاعي وحطيت اللفت تاعي، نحيتهم طابولي في هذيك البنه، ما نغفلوش عليهم، حطوهم في وسط اللحم البنات normal ما كاين حتى dérangement. وشنو البنات نشوف نفقدوهم كل خطره كي طيب لنا البنات نحوهم bien sûr ونخلو اللحم تاعنا تكمل طيابها هكذا. شنو الرشته بنات احيانا bon هذه رشته بنات تاع الدار، شوفوها شحال شابه يا البنات، تخدمها وحده ولا اروع. وان شاء الله الخطرة الجاية même انا نخدمها ونخدمها بطريقة شابه ايضا. وان شاء الله الخطرة الجاية ان شاء الله ندير لكم الرشته العاصميه، كيفاش يديروا الرشته العاصميه، ولا déjà الفيديو راهو مخدوم و monté وكلش، ولكن لي ظروف ما حطيته لكمش. ولكن ان شاء الله الخطرة الجاية ان شاء الله نحط لكم الرشته العاصميه، يعني الاصل تاعها كيفاش تنطاب. ولكن اليوم انا مخالفتها على الرشته العاصميه، هي هذه رشته ايضا ولكن طيبتها بالمرق الاحمر bien sûr، ولكن ما درتش طماطم concentrée، درت غير حبه طماطم وطيبتها باللحم. هذيك حبه طماطم باش تزيد تبننها لي يا البنات. كيما قلت لكم ان شاء الله الخطرة الجاية ندير لكم كيفاش تخدموا الرشته ايضا باليد، كيفاش تخدموها هكا كعجينه. اي كيما شفتوا البنات الرشته تاعنا شوفوها شحال شابه، كي تكون شابه كيما هكا الله يبارك. شوفوها طحت في واحد الرشته ولا اروع. كيما قلت لكم زدت لها الملح parce que دائما تجي هي مسوسه، ما يخدموهاش بالسوسه. وايضا كاينه ملاحظة يا البنات لازمني نقولها لكم، نشمخوها bien sûr هكذا بالماء على حساب السميد تاعكم، est-ce que يشرب est-ce que ما يشربش، نحطو نرشوه غير بشوية bien sûr ونقلبوها هكذا تدريجيا فقط، ولكن ما نكثروش البنات يا الماء، نعوموها بالماء ومن بعد تروح ترجع لنا عجينه ومنا ومناتك هكذا. وهذه مخدومة يا البنات غير بالسميد، ما تشروش هذيك تاع الفارينه s'il te plaît، parce que علاش كي تشروها بزاف يخدموها بالفارينه تجيكم مفتة، كي مفتة تجيكم عيانه vraiment، ما تجيكمش حاجة شابه. لازم تخيروا الرشته ديالكم من تشروها. كاين بزاف اخوات اكيد راهم يخدموها، كل وحده تشوف الرشته تاعها اللي تساعدها، المراة اللي تساعدها وتجيب عليها، ولا انت اكيد تخدميها سيداتي، على خاطر نعرف بنات الجزائر ما شاء الله عليهم يخدموا كلش، قاريات، طبيبات، مهندسات، صحفيات، وهكاك يخدموا كما يقول لك ما شاء الله على بنات بلادي. وايضا حتى الاخواننا العرب ايضا ما شاء الله على كل امراة عربية. ولهذا كما قلت لكم البنات نديروها غير بشوية bien sûr، ديروا الماء غير تدريجيا. بعد ما تنشف لنا من هذاك الماء البنات نديروا لها شوية زيت ونحطوها تفور. نعاودوا نرجعوا البنات للملاحظه اللي قلت لكم عليها البنات، بزاف اللي يروحوا يشرو الرشته ويحطوها في ال congélateur. صدقوني اكبر غلطه راكو ديروها، parce que علاش البنات الرشته ما تتحطش في ال congélateur. البنات الرشته تتخدم تتشوفوا البنات كيفاش راني نوريكم فيها، شوفوا الله يبارك كيفاش هي شايده روحها، كيفاش طويلة ماشي مفته، شفتوها قدام عينيكم، كل حاجة راهي قدام عينيكم هكذا. كيما قلت لكم البنات غلطه كبيرة اللي يروحوا يشرو واسمو يديروها داخل congélateur ومن بعد يجبدوها، non خطا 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 خطا. دوك حنا نضيفوا الحميصه المرق تاعنا. كما قلت لكم البنات هنا ما درت والو، درت غير حبه طماطم فقط. شوفوا المريقه دوك نحي شوية كما كنتوا تشوفوا الوجه تاعها، شوفوا المرقه تاعي كيفاش جات شابه، هذيك تعطات لي اللون الجميل هذاك. هنا في هذوك المريقات اللي كنا نحيناهم نديروا لهم شوية زبدة ونواسو بها الرشته تاعنا التفويره الاخيرة، يعني تفور غير زوج خطرات، الخطرة الاولى وخلاص هذا ما كنعاودوها ونعاودو نرجعوها مرتين فقط. كيما شفتوني راه قدام عينيكم، شوفوا كيفاش جاتني يا البنات، والله غير راني هكا نسجل لكم في الفيديو وقلبي عليها. كيما قلت لكم يا البنات voilà، donc ما نقدروش نحطوها في ال congélateur ونعاودو نجبدوها ونخدموها. الرشته تتشرى تتخدم هذاك النهار، نخدموها هذاك النهار، ما كاش منها تعاودو تحطوها في ال congélateur. صدقوني تجيكم ما باليش تتعجن، تقولي انت علاش ما جاتنيش، وقيلا انا اللي ما عرفتش نخدمها، وقيلا انا اللي ما عرفتش نعاودها، وقيلا ما عرفتش ندير لها الماء. تولي البنات معجنه بحكم تجربتي هذه، بحكم التجربة ديالي. ومن بعد finalement درت هاد التجربة واكتشفت علاش نقول رشته راني نخدمها شابه وراني نديرها كاع. ومن بعد كي نجبدها من congélateur تطلق الماء، كي تفوريها ما على باليش كاش ترجع. ولهذا لا كي نشرو الحاجة ولا نخدموها رشته راهي تتخدم sur place. كيما شفتوا البنات بعد ما درنا لها هذيك المريقه ودرنا لها في داك الطريف تاع الزبدة الحرة البنات اللي عندها واللي ما عندهاش كيما قال لك ما يهمش واش عندك، l'essentiel ماشي بزيت الزيتون ولا بعفسه، l'essentiel كيما الطريقة شفتوها واش عندكم ديروا. وهاي لك رشته قدام عينيكم، شوفوها شحال جات بنينه. وهذيك الحبة تاع الطماطم انا بالعاني خليت لها هذوك الحبيبات parce que ما درتهاش في ال hachoir، درتها غير في السكرفاج برك باه تعطيني هذاك الشكل الجميل. اما البنه فلا تقاوم. وهذاك الكتف تاع اللحم زيت حمرته في الكوشة bien sûr، درت له شوية زبدة من الفوق وحطيته يتحمر، وشهيه كيما يقول لك طيبة للجميع. هاي لك قدام عينيكم، كلش قدام عينيكم خياتي العزاز. ما كثرنا لهاش les épices، حطينا لها كيما قلت لكم غير الفلفل الاسود اكيد، وحطيت لها بصل، كل حاجة هيك كانت قدام عينيكم خياتي العزاز. وهذه هي، نتمنى تبارطاجيو هذا le vidéo ونتمنى تجربوه. ورميت لها شوية تاع القرفه bien sûr باش تزيد تعطي لها هذاك ال goût البنين. شوف هذاك الكتف كيفاش خرج لي بواحد الطريقة ولا اروع. ونقول لكم ان شاء الله تجربوها وتبارطاجيوها مع الاحباب والاصدقاء ديالكم، وتعطوني الراي تاعكم في الرشته باللحم واش رايكم فيها. نقول لكم الى اللقاء في الملتقى، مع السلامة.